السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أيها المشاهدون الكرام في قناتكم الخاصة الفكر والنظر. أنا أخوكم شفيع بدر، الطالب بدار الحكمة التابعة للجامعة الرحمانية بمدينة منجر بيهار. قتلى ومصابون بانفجار سيارة مخففة في الصومال. مراسل BBC يروي تجربة عودته إلى السودان لأول مرة منذ بدء الحرب. ترامب يخفق في تأجيل موعد محاكمته في قضية الاحتيال المدني في نيويورك. هناك ما هو أهم من أوكرانيا. ماسك يوجه رسالة فيديو للساسة الأمريكيين من حدود المكسيك. الدفاعات الجوية تتصدى لهجوم أوكراني مكثف بالمسيرات على مقاطعتين جنوب روسيا. هيا بنا إلى موجز الأخبار بدون التأخير. سقط نحو 20 شخصا بين قتيل وجريح إثر انفجار سيارة مفخخة الخميس قرب سوق شعبية في ولاية هيرشبيلي بوسط الصومال، وفق ما ذكرت مصادر أمنية لوكالات الأنباء. وتحدثت وكالة الصحافة الفرنسية عن 5 قتلى و13 مصابا، فيما ذكرت وكالة الأناضول أن عدد القتلى بلغ 6 أشخاص وأكثر من 15 مصابا في الهجوم الذي لم تعلن أي جهة مسؤوليتها عنه. وجاء الهجوم الأخير بعد أيام من هجوم انتحاري بواسطة شاحنة محشوة بالمتفجرات وقع السبت الماضي في بلدوين، وأسفر عن سقوط 21 قتيلا وعشرات الجرحى وتدمير أبنية عدة. عند نزولنا من على متن طائرة الخطوط الجوية المصرية في مطار بورت سودان استقبلتنا المدينة الساحلية بهواء ساخن رطب، لكنه كان منعشا على وجهي في ذات الوقت. ربما مرد هذا الإحساس هو إلى الشوق لبلدي الذي أبعدتني عنه الحرب قسرا طوال الشهور ال5 الماضية، وعلى غرار ملايين السودانيين، فقد اضطرتني الحرب إلى مغادرة السودان، وذلك منذ اندلاع القتال بين الجيش السوداني وقوات الدعم السريع منتصف أبريل نيسان الماضي، واستقر بي المقام في جمهورية مصر العربية. رفضت محكمة الاستئناف في نيويورك طلب الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب تأجيل موعد المحاكمة في قضية الاحتيال المدني المرفوعة ضده، ويمهد هذا القرار لبدء المحاكمة يوم الاثنين المقبل. ومن المتوقع أن يتم استدعاء ترامب و3 من أبنائه كشهود في القضية التي قد تعرض إمبراطوريته التجارية للخطر. ويأتي القرار بعد أن حكم قاضي محكمة نيويورك آرثر إنغورون هذا الأسبوع بأن ترامب مسؤول عن الاحتيال التجاري. أعلن رجل الأعمال الأمريكي إيلون ماسك أن الساسة الأمريكيين يؤلون قدرا مفرطا من الاهتمام لأوكرانيا، لكنهم لا يحلون المشكلة على الحدود مع المكسيك. وكتب ماسك في صفحته على منصة تويتر سابقا: لماذا يعبر مثل هذا العدد الكبير من الساسة الأمريكيين من كلا الحزبين عن قلقهم من حدود أوكرانيا أكثر بنسبة 100 مرة من حدود الولايات المتحدة؟ وأجرى ماسك سابقا بثا حيا من مدينة إيغل باس بولاية تكساس للتحدث عن الوضع في مجال الهجرة.
وقام بتصوير عشرات المهاجرين الجالسين تحت الجسر في الجانب الأمريكي من الحدود في انتظار تسجيلهم من قبل موظفي حرس الحدود الأمريكي. وحث ماسك على تسوية الوضع في الحدود الأمريكية الجنوبية ووفق تدفق المهاجرين. أسقطت الدفاعات الروسية 10 مسيرات أوكرانية فوق مقاطعة كورسك وواحدة فوق مقاطعة كالوغا الواقعتين جنوب غربي البلاد على الحدود مع أوكرانيا. وجاء في بيان وزارة الدفاع الروسية ليلة 29 سبتمبر تم إحباط محاولة جديدة لنظام كييف تنفيذ هجوم إرهابي بطائرات دون طيار على أهداف في الأراضي الروسية. دمرت دفاعاتنا 11 طائرة مسيرة وواحدة منها فوق مقاطعة كالوغا و10 فوق مقاطعة كورسك جنوب غربي البلاد. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.